السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مع مجموعة شاف دروشة سهام أم ريان للأعراس، الجزائر العاصمة البليدة وبومرداس. البارح 5 ديسمبر كنا في terrain de golf دالي إبراهيم. المجموعة تاعي كانت تما تحت إشراف أختي خالدة. هذا الديكور تاع خالدة أختي، زوجة أخي كريمة، والمجموعة اللي كانوا تما يعطيهم الصحة. درنا 600 شخص للسيدة اللي خدمنا لها ثلاث مرات متتالية. الله يكثر خيرك اللي درتي فينا الثقة، بارك الله فيك أختي، شكرا على تجديد الثقة. درنا لها roulé، شوربة، سلطة، لحم الحلو والبورك، هذو ل 600 شخص. والماكلة ما شاء الله، الله يبارك، عجبت كامل المدعوين، كامل كانوا يدوموندو la carte، قالوا لنا البنة والماكلة سخونة، parce que علاش كانت البرودة صح البارح، لكن الماكلة تحطت سخونة تغلي، parce que الحمد لله احنا ما ناكدوش فقط على الديكور، خاصة البنة والماكلة تكون سخونة، صيف ولا شتاء. صيف يا اختي نحطوها لك سخونة دبراسك تسنايها، ولا شتاء لازم obligatoire نحط سخونة تغلي، يعني اخر اللحظات في الفترة الشتوية اللي باش نسقوا شوربة و deuxième plat. في الصيف normal نقدر نسقيها ربع ساعة من قبل، 20 دقيقة شوربة normal parce que soupière inox. mais بصح نوصيك انت مبتدئة، في الشتاء sur place كي les invités يجوا يقعدوا بداي تسقي، هاكي تعرفي ليه ما بدي يقعدوا ما بدي ياكلوا السلطة تاعهم، هذيك الشوربة تكون بردت. l'essentiel كيما راكم تشوفوا كل شيء كان بالطبع والشان، البنات كانوا في القمه يعطيهم الصحة. شكرا لكم العائلة، الف الف مبروك، بارك.